ها وليدي بشرني، طلع النتائج لو لا؟ يلا اريد افرح بيكم. اي بابا، اي بابا، قالوا اليوم راح ينزلوهم بالنت. يا الله. يا رب. يا الله. يا رب اطلع ناجح، معدل عالي يا رب. ان شاء الله. يا رب يحترق الراوتر قبل لا ينشروهن يا رب. ها محمد، شو كانك خايف؟ انت مو قلت لي انا مجاوب بالامتحان؟ اي يابا انا مجاوب بالامتحان، وحتى بالعطله هم مجاوب، بس الدنيا ما تتامن يا والدي. انا من هسه اريد المعدل، انت تدخل كليه طب وانت تدخل كليه هندسة. إيه لا يابا لا، انا اريد ويا اخوي ما اعوفه. عافية. إيه. عافية عليك، شوف اريد يدخل وياك كليه طب. لا اريد اصير فراش يا بالعيادة. شنو وليدي؟ انا بديت اخاف من حكيك. وانا خايف من نعالك. اي نزلت النتائج. يا الله. نزلت اي. ايه بشرني. إيه يا رب ولد. يوسف يوسف يوسف. إيه. ايه. إيه. ناجح ابوي ناجح. يا الله. معدل 99، معدل 99، الحمد لله والشكر. عافية وليدي، عافية وليدي، عافية وليدي، رفعت راسي. شوف اخوك، اخوك رفع راسي، انت ايش راح ترفع؟ بكيفك انت اختار الضغط السكر. إيه لا يا بعد هسه خلينا فرحانين بيوسف ونجاح يوسف، ليش احنا نخلي الفرحتين سوا؟ كل واحد يفرح له ببعضه. وليدي لا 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 لا، انا اريد افرح بيكم اثنينكم، واهم شيء عندي المعدل. وانا اهم شيء عندي اعصابك. إيه خل اشوف اسمي، خل اشوف اسمي. امجد، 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 امجد. امجد، امجد، امجد منو امجد؟ ها اي امجد، بس كون يطلع ناجح. وليدي شوف اسمك محمد. خوش. محمد. محمد انا؟ إيه. محمد، محمد. محمد، محمد، إيه، محمد. محمد. اي ناجح، ناجح. يا الله. مبروك ابو جاسم، مبروك. مبروك. خليني اشوف لك المعدل. اي اي شوف لي المعدل. هذا محمد جاسم، هذا مو انت. اي عادي احنا اثنين محمد، ماكو فرق. شنو ماكو فرق؟ ها. شوف لي اسم اخوك وشوف لي المعدل مالته. بشرفك لا تقراه، بشرفك لا تقراه. اي. راسم. ها؟ محمد راسم. اي عادي شوف لي المعدل. ولك يا معدل هلي. ها. بابا بابا هن براسم بينكرهن. شنو؟ ولك ليش راسم؟ جاوبني ليش راسم؟ جالسة تسألني أنا خو بسأل هذا ليش ناجح؟ ولك وأنت ليش ناجح؟ شنو ليش ناجح؟ ولك ما خجلت من نفسك؟ مو عيب عليك؟ مو كان مستواك زين، ليش ما حافظت على مستواك؟ مو أنا شعري ما حافظت عليه، حافظ على مستواي. ولك بهرني سنة كاملة بحرها وبصيفها وببردها ومطرها. خريفها لا تنسى. خريفها؟ هسه أخرف عينك. ولكم ما استحيتوا؟ لا مو أنت وياك، أنت ما استحيت؟ سنة كاملة ما رايد من عندكم شيء، بس كلمة ناجح، تجوني بكلمة ناجح، أريد أفرح بيكم، أريد أرفع راسي بيكم، وهذا مستقبلكم. يلا أبوي، إن شاء الله السنة الجاية أعوضها. وش أعوضها؟ تورطني أنت؟ شو أعوضها؟ اثنينكم ببيت واحد، نفس الأكل ونفس الشرب ونفس اللبس ونفس المدرسة ونفس الصف، ليش هذا ناجح بمعدل 99 وأنت راسم ب 99؟ تدري صدق يابا؟ اتفقنا أنا وأخوي، هو يجيب 99 وأنا علي الواحد، تصير 100، وأي كلية تطلع لنا اثنيننا بالنص. راح يجلطني، انطوني النص خله فرغه براسه. افهمني، سنة كاملة بحرها وببردها وبصيفها وببردها ومطرها وببردها وببردها.